انا سميتي فاطمة بنت الزهراء بنت عائشة ابراهيم العطاره، ساكنة في دوار لاليمان، جماعة المتغربين. كنقلب على رئيس الحكومة عزيز اخنوش، زايد تافراوت 1961، رئيس حزب التشتت الوطني. بغا يشتتنا. بغيت نقول ليه راه المغرب جاه زنزال، وراه الشعب بخير وعلى خير، وشي هاز شي، والحمله خنا هزوه مالي هازين بعضياتنا. وانت لا غبرتي الله يعطيك غباره دايما، الله يغبر لك الشقف مشي بلا رجعه. اش بغيت نقول ليه؟ الا غبرتي علينا، غبرتي علينا في السراء، وغبرتي علينا في الضراء، وبغيت لك غباره العشاء تمشي ما تجي، لا يردك. هذا ما كان هادشي اللي بغيت نقول لك اوليدي. ايه بغيت نقول ليه المغاربة اللي كنتي باغي تربيهم راهم عطاو درس العالم، خلوا العالم يشهد ان هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك.